هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم راح اشارككم بتحضير فطورنا، وهنا بديت اسوي التمن والماش. وهنا بديت اقلي السمك بعد ما تبلته وخليت له بهارات. وهنا حمست قلوب السمك، مو الكل يحبها ولا الكل يعرفها، بس هي انصحكم بها، اكلة كلش طيبة تجنن. واكيد ما ننسى التحلاية، سويت اليوم حلاوة طحين، وهنا سويت حلاوة شوكليتية كلش طيبة. وضروري الخبز الحار ويا السمك. وهنا خبزته وكملته. وهنا الخبز صار جاهز، وهسه نروح نحضر الفطور. وهنا صارت السفرة جاهزة. أتمنى like للفيديو وانتظرونا في فيديو جديد. bye bye.